يا مصحف مأساتي أقراك بآهاتي، شفتك آية همي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. يا حسين وكل سورة تعكس بالطف صورة، صحت بدمعي ودمي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. ربنا بمصحف المنزل قصة مصرعة أنزل، قسمها على آيات وسور تروي الرزية. كل ما أفتح المصحف أنظر مشهد من الطف، من الجلدة للجلدة أشوف الغاضرية. ريت الفاتحة بنوحي يا الفاتح جريح روحي، لجل القل هو جسمك هو فوق الوطية. عليك الطور تفسار وبدمعات استفسار، هذا الطارق مرمي لو سورة والنجمي، لو سورة والنجمي. ياسين بهالوادي باسمك قام ينادي، يا قرآن المدمي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. يا المزمل بدمك يا المدثر بعزمك، رغم النازعات اللي سلبوا منك ردائك. من أقرب قصص صبرك أتذكر غصص صدرك، من أقرى النساء أذكر على الهزة لنسائك. طاحن بالسبي ويلقوم جنهن من سبايا الروم، نيران الشمس والعسكري فرهد غبائك. كم طفلة بهالهيمة فرت من الخيمة، كم طفلة بهالهيمة فرت من الخيمة. وتنادي يا هضمي تجوي النار بجدمي، بالدخان تذكر حرق خيام الخدار. تناديك اطفي خيمي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. ينبتش القلم والنون والجن قاموي والنون، دموع المرسلات بهالرزية من أحكي بيها. أحكي بسورة الشورى لو خليها مستورة، والممتحنة لولا الشورى ما ذبحوا بنيها. متجمع السوار ضدك وانت على التروب خدك، 10 العاديات وجثتك سحقوا عليها. كان زينب قدامك تسمع طق عظامك، كان زينب قدامك وتسمع طق عظامك. تصيح بدمع اليهمي فدوى العظمك عظمي، فدوى العظمك عظمي. خويا بعيني وشفتك خيل تقلب جثتك، داست سور المحمي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. من نقر القمر أنحب أتذكر قمر زينب، واذكر حملته على المشرعة من نقر القيامة. يوم الواقعة وحلت سيفك قارعة ونزلت، سوت زلزلة بطف كربلاء من شد لثامة. نار اللي بالحرب وجهه يوم اللي عباس وجهه، وحصان الرعد وعلي لقاد شاهر حسامه. ضهضب زيف ودمدم غيمة وتمطر بالدم، صاحان المتسمي راعي الغيرة النشمي، راعي الغيرة النشمي. وتلفت العضيدة قل من الزم صيده، أذبح وانت تسمي بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. سورة طه تتكرر من صورة علي الأكبر، نور اللي بمحمد كل مجموع بأصوله. وش ما أقرب السجدة أذكر سجدتك عنده، جاعل خدك مخدة تمددت على طول.